شيخنا في كتابك مجالس تفكيرية على المسائل المنهجية وطبعة المجازة والمنصحة أو إطلاق على الشركة البيانية فما توجيهك بهذا الحكم الذي لم يكن في الطبعات السابقة الذي كان مثبتا فحدث في الطبعة المجددة المرحلة من المجالس التشريعية المسائل المنهجية حدثه من راجعه وحدث أيضا هذا كان قديما حدث أيضا وجود الأشخاص الذين ذكرتهم والذين ظهر بعد ذلك أنهم تغيروا من حيث منهجهم وكان منهجهم إخواني كالقرضاوي لكن كان الألباني يتعامل معهم يصحح لهم الحلال الحرام تاع القرضاوي خرج الأحاديث في غاية المرام وتاع الغزالي كتابه في السيرة أيضا وإلى آخره. هذو كانوا موجودين صح تفاعل الوقت هذاك ووجود بعد نمط معين. أنا أعطيته الواحد ونحى هذا بعد خارج طبعا في هذا كما توزعت عدة تزكيات سابقة كانت تزكياتنا لهم ثم ظهر أنهم بعد ذلك مأربيين وفلاحيين إن صح التعبير حربيين إلى آخره وزيدوا من الكتاب باش ما يبقاش التزكية هذيك. يعني لم تعد تنصح بالشيخ الألباني؟ لا ما نصح. علاش ما نصح؟ احنا ننصح بالشيخ الألباني وسيرتنا مع الشيخ الألباني من الأول للأخير. نهي عن تعليق المساج يخطب عن وعندنا سيرتنا من زمان وعمرنا ما تكلمنا عليه بالإرجاء ولا بالهدي وقلنا في أمور احنا نخالفوه فيها في المنهج في العقيدة وفي كذا لكن باش نفهموه باللي أنه أفسد القوم وفعل كذا يقول هل يعتبر تخريج الشيخ الألباني لكتب الغزالي والقرضاوي وسيد سابق وغير تزكية لهم مع وجود كتب أفضل؟ إنما الأعمال بالنيات. الظاهر أن الرجل جزاه الله خيرا وجد رواجا لهذه الكتب والناس يتهمونها في مشارق الأرض ومغاربها بناء على دعايات طويلة عريضة لمثل هؤلاء الأشخاص، فأراد أن يخفف من الشر، فإن الشر الأصل فيه إزالته، فإذا لم تستطع إزالته فخفف هذا الشر. والله أعلم أن نيته تخفيف شر ما فيها كتب، فيها كتب موضوعة، فيها كتب حل الحرام وتحرم الحلال وكذا وكذا، فأراد أن يخفف من شر هؤلاء. فالظاهر أن هذا دافع هذا الرجل وليس المراد تزكيتهم. فهذا هو حسن الظن بالعلماء الأفاضل لا الاتهامات الفارغة. نعم، هذا هو حسن الظن بالعلماء الأفاضل لا الاتهامات الفارغة. نعم، هذا هو الشاهد من هذا. فأنا قلت أنه الدكتور خلاص أقفل هو كذلك الموضوع، قال أنا ماليش على منهج الألباني، والألباني تغير ولا مانيش عارف كيف قال تغير ولا تخالفه وداروا مع المنحرفين كاع، مع المغراوي ومع الحلال والغزالي. وقال على الأقل كان الأجدر والأولى به أن يسأل في هذه المسألة. هو عندنا جواب للشيخ ربيع في مسألة شوف العلماء بحق كيف يعتذروا لشيوخهم وأئمتهم. هذكر حجة قوية
في صنيع الشيخ الألباني رحمة الله عليه، تحقيقه لكتب رأى سعة انتشارها في الأمة، فأراد شوف هذاك الحلال والحرام في أيامنا أنتم بلدنا لم تدركوا هذا الزمن الوقت هذا. الحلال والحرام كان فعلا هو الحلال والحرام في الأمة، يعني هو دستور الحلال والحرام. بعد ما حققه الشيخ الألباني وقال فيه قولته المشهورة، قال ما هوش الحلال والحرام بل الحلال والحلال، أحل فيه كل شيء، نسأل الله العافية. حققه تحقيق علمي فضح فيه صاحبه، هذا أنت تستهين بهذا، لكن أنت حققت كتب لبعض الأشاعرة في الأصول، وما تعرضت لبعض مخالفاتهم العقدية في كتابك وفي تحقيقك أبدا. حتى الذي حقق الكتاب من بعدك استدرك عليك وأنكر عليك هذا الأمر. أحد الشناقطة قال مر على مسائل عقدية ولم يظهر فيها مذهب أهل السنة والجماعة، وهذا هو الواجب على المحقق. المحقق يبين الحقيقة للناس، هذا كتاب في الأصول، ولكن أنتم تعلمون أن جل من كتب في الأصول من المتكلمين، نسأل الله العفو والعافية. هذا من جهة. من جهة أخرى وش الاستغفال اللي يستغفلوا به الناس؟ أعطيته الواحد وش يدير له؟ يراجعوا له، وش يراجعوا؟ نحى ومن بعد هو طبعه هدك بلا ما راجعوه. أعوذ بالله، هذا عذر أقبح من ذنب، هذه خيانة للأمة. شكون هذا؟ على الأقل وكان سمانا هذا الواحد هذا، ها؟ لو قال أعطيته للجوهرة قولوا هذا ضعيف الجوهرة، ما يصلح يراجع الرسائل والكتب. لمن إذن؟ وبعد إذا أعطيته الواحد ورفعت من شأنه بهذا القدر، ينبغي أن تضم اسمه تأليف الدكتور فلان، هذاك الفلان سيد محب العلم مثلا، محب العلم والعلماء، هي بداية محب العلم والعلماء، هاي نختموها محب العلم والعلماء. هو اللي يحذف من كلام شيء، ياك أحدث وانت راجعت وارتضيت هذاك الحدث. وأنا أزيدكم، الذي يغلب على الظن، ما نحلفش، يغلب على الظن أنه هذاك الحادث، لأنهم يعرفوا الدكتور، هذاك الحادث ما حذفش إلا بعد الاستشارة. استشاره شيخي وش رأيك هذا الكلام الألباني هيك تعرف كذا؟ نحي أنا هبدأ نتصوره، نحي الألباني ما هوش على مذهبها، تغير خلاص بانت لكم دينكم ولي دين. احنا يا أخي مذهبنا هو هذا، ما عليه أئمتنا وعلماؤنا، وهذا أخذناه عنهم عن علم وبأدلة، ما هوش بالتقليد كما أردت لنا ذلك. والله ما قلدنا أحدا ولا نقلد أحدا في ديننا، لا أنت ولا غيرك، حتى ممن هم أعلم منك، إذا كنت تعتقد أنه فيه من هو أعلم منك. هذا هو بالمختصر المفيد. فالآن أنا وش نقول لكم؟ أنا مغايظني هذا الاتباع، هذا المقلدة والمقدس. خلاص الرجل هو قال لكم، يعني إذا بقيتوا معاه تؤيدون وتناصرون وتدافعون، راكم على نهج واحد، وهذاك النهج راكم خالفتوا فيه الأئمة،
وعلى رأسهم الشيخ الألباني. البارح قال أنا نجرح على طريقة الألباني لا على طريقة الشيخ ربيع، وهذه تاني خلاها لنا هكذاك ما قدرناش نفهموها. أنا حابين نعرفوا يعني الفرق بين الألباني والشيخ ربيع، ومع العلم ما نعرف إلا وقف هو على هذا الكلام ولا لا. الشيخ الألباني هو اللي يشهد للشيخ ربيع بالإمامة في الجرح والتعديل في هذا الزمان. كيف تستهين به لهذه الدرجة؟ يا سبحان الله، أليس هذا من الظلم؟ يتكلم في أئمتنا وعلمائنا بما شاء، ونحن نلزم بتكميم الأفواه، وإحنا لازم ما نحضروش، ولكن نحضر بإذن الله. والحق نقوله إذا اعتقدناه، ولا نخشى في الله لومة لائم. والحمد لله، الله عز وجل عافانا من التقليد، وعافانا من التعصب، وعافانا من التقديس، وكذا سائر إخواننا. فنسأل الله أن يثبتنا وإياهم على الحق حتى نلقاه. وبارك الله فيكم جميعا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، استغفرك وأتوب إليك.